سلام وأمان ورحمة وبركات عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا. دي الحلقة رقم 2 من برنامج ملفات. هتكلم عن بعض النقاط اللي أنا شايف من وجهة نظري إنها مهمة جدا لأي إنسان يريد أن يعيش في هذه الحياة بمنهج اليسر والسهولة. النقاط دي يعني من المهم إذا كنت عاوز فعلا تبقى هذه النقاط حاضرة في ذهنك إنك تسمعها كذا مرة وترجع للحلقات دي كذا مرة. لما نتعمق في برنامج ملفات ونفتح ملفات كتير هتلاقيني دايما كل شوية بقول ارجع للحلقات الأولى الأساسية اللي فيها نقاط أساسية عشان هذه النقاط ما تهربش من ذهنك وبالتالي تبقى حاسس بلخبطة أثناء الحلقات. النقطة النهاردة رقم 1: دين النحافة. قصة قصيرة. القصة دي قصة فانتازيا يعني ممكن تكون خيالية مش حقيقية، فما تصدمش منها وحاول تسمعها بروقان. القصة بتقول إن في كوكب ما، في بعد ما، في مكان ما، في بقعة ما في الكون عنده إله مختلف. هذا الإله أنزل إليهم دين وسماه دين النحافة، وأرسل رسول وسمى الرسالة اللي مع الرسول رسالة النحافة، والرسول معاه كتاب. الكتاب ده اسمه كتاب النحافة. كل الهدف ان الناس تكون عندهم نحافة وفي جسم مثالي وشكل جميل. الناس بتمسك الكتاب وتقرأ اللي في الكتاب. مكتوب فيه مثلا كل 5 مرات في اليوم، مكتوب فيه مثلا كل الفاكهة قبل ما تاكل اللحوم، مكتوب فيه اشرب 3 لتر ماء على الأقل يوميا، مكتوب فيه اعمل رياضة كل يوم إن شاء الله نص ساعة، مكتوب فيه أشياء كتير. ومكتوب فيه سوف ينصر النحفاء، مكتوب فيه إن النحفاء سيكونوا سعداء، مكتوب فيه إن النحفاء سيكونوا في الجنة وسيدخلون الجنة وتبقى حياتهم جنة. حلو كده؟ الناس بتطبق الكلام اللي في الكتاب، بتطبق التعاليم العملية اللي في الكتاب. أصبحوا بعد فترة نحفاء بعد ما كانوا في قمة السمنة وشكلهم غريب وجسمهم تقيل وعندهم كسل وعندهم خمول. لما طبقوا اللي في الدين ده في هذا الكوكب الفانتازي بقت حياتهم كلها نحيفة، بقى عنده نشاط، بقى عنده حيوية، عرف يعمل شغل صح، عرف يفكر صح، الأفكار الإبداعية انهالت عليه، وبالتالي عرف يكسب كويس ويعيش وفرة ويعيش استمتاع ويعيش الجنة. سنة بعد سنة وقرن بعد قرن، بعد 1000 وشوية من السنين، بعد ما تم تبديل في هذه المسميات وتحريف للأسف في هذه المسميات، جاء ناس بعد فترة تخان ومسميين نفسهم النحفاء، وبيقولوا بيعلموا الناس بقى ازاي يكون نحيف. فيقول له انا عاوزك تقول كل يوم الصبح اشهد اني نحيف، انت كده هتبقى نحيف. عايزك كل يوم الصبح تقول انا من النحفاء. تصحى الصبح بدري وتعمل مجموعة كده من الاقوال هي اللي هتخليك نحيف. تقول انا اشرب 3 لتر مية في اليوم، انا اشرب 3 لتر مية في اليوم. لو انت قلتها 100 مرة فكأنما تشرب لتر مية او 3 لتر مية بقالك سنة. وبدأ يتم تأليف بعض الأقوال عشان تنسف هذه الأعمال. اللي حصل بقى إن الناس كلها بقى شكلهم تخين، شكلهم غريب، ومسميين نفسهم النحفاء وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. لما إلهك يقول كان حقا علينا نصر المؤمنين وانت لم تنصر، اوعى تسمي نفسك مؤمن، يبقى انت كده مخدوع بهذا الاسم. لما إلهك يقول للذين أحسنوا في هذه الدنيا الحسنى وزيادة، وما يحصلكش الحاجات الحسنة والحلوة والزيادة، اوعى تقول انك من المحسنين. لما ربنا يقول لئن شكرتم لأزيدنكم، ولسه الحاجات اللي عندك ما بتزيدش بل بتنقص، اوعى تقول ان انت من الشاكرين. دي كلها مسميات انت اخدت الاسماء والالفاظ بتاعتها وبعدت عن الافعال بتاعتها، فالدنيا لخبطت معك، وبالتالي لم تشهد ما وعدك الله به حقا. فكر في القصة وتأمل فيها، وتعالى ننتقل للنقطة اللي بعد كده. انتبه للمحكم والمتشابه. عايزك تركز قوي في النقطة دي عشان قد تكون تقيلة على بعض الناس، فيا رب أوصلها بشكل بسيط.
الكتاب اللي ربنا نزله آخر كتاب بعد سلسلة من الكتب السماوية، يمكن اصطلح على أن يسمى التوراة العهد القديم، والإنجيل العهد الجديد، والقرآن العهد الأخير. فهو آخر الكتب السماوية اللي ربنا أنزلها، عشان كده نزل بالشكل والصورة دي، وما ينفعش يحصل فيه أي شكل تاني أو صورة تانية. الكتاب ده إله الكون قال عنه: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. تعال بالراحة نفصص الآية دي كده. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. يعني الأصل اللي بينبثق منها أشياء كتير. وأخر متشابهات. متشابهات يعني إيه؟ يعني لأول وهلة لما تبص عليها لوحدها تحس إنها ملخبطة، ممكن توديك يمين أو توديك شمال. اللي بيحصل بقى لو أنت مش واخد الآية الأم دي حاططها قدامك زي النور كده توريك الطريق، هيحصل لك زيغ، هتزيغ أو قلبك سيزيغ عن المعنى الحقيقي والدنيا هتبوظ. خلينا أديك مثال على الحتة دي لأن الناس كتير جدا واقعين فيها. آية مثلا بتقول: لقد خلقنا الإنسان في كبد. أم بعض الناس واخدين الآية من النص كده ومطلعينها ومصدرينها للبشر، يقول لك بس هو ربنا قال كده، لقد خلقنا الإنسان في كبد، وكبد دي معناها المشقة والتعب، وبعض الناس قالوا دي أقصى درجات المشقة والتعب. مع إن في نفس الكتاب آية تانية بتتكلم عن التعب والمشقة وبتقول: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وآية تالتة في نفس الكتاب بتقول: والله يريد أن يخفف عنكم. إيه ده؟ يبقى ينفع اقتطع الآية دي من السياق وأقوم مصدرها كده وأخدها بمعنى سلبي؟ طب حد فيكم فكر يكمل بقية الآيات اللي بعد الآية دي؟ مرة كنت في السيارة بسمع إذاعة من الإذاعات في دولة ما، فأحد اللي بيتكلم في الدين، ربنا يهديه يا رب ويجزيه خيرا إن كان اجتهد ويجزيه خيرا إن لم يجتهد، كان بيقول: لقد خلقنا الإنسان في كبد، والكبد أشد أنواع المعاناة، فمن كان يظن أنه سيعيش في هذه الدنيا سعيد مستمتع فهو واهم. إيه؟ وأنا قلت الكلمة دي كتير، وقلت الحتة دي كتير جدا، لعل وعسى الناس يشربوها، لأن لا زال بسمع ناس كتير جدا كل شوية بيقولوا لقد خلقنا الإنسان في كبد، يعني جحيم ومشقة. لما رجعت وقعدت أبحث في التفاسير والآراء فوجئت أن أكتر من، بلا مبالغة، 60 إلى 70% من اللي قالوا رأيهم في الكتاب بيقولوا كبد معناها مستقيما واقفا في شكل جميل. حتى العالم اللي اصطلح على تسميته ترجمان القرآن بيقول أن كبد معناها مستقيما واقفا في شكل جميل. المشكلة اللي حصلت بقى إن في ناس سابوا هذه المعاني واختار معنى سلبي وأخده. طب كمل بقية الآيات، شوف كده أنهي معنى اللي ماشي. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول ألبت من العبدة، أيحسب أن يقول بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. وبقية الآيات: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ده بيمدح ولا بيقول له أنت عايش في جحيم ومشقة؟ طب حط المعنى كده: لقد خلقنا الإنسان في كبد، وحط لها معناها مستقيما واقفا في شكل جميل، بيتكلم هنا على الخلق. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. معايا؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. مش معناها جحيم ومشقة، ما ينفعش تاخد معنى عكس آيات تانية. ده معنى الآيات المحكمة، إنك لازم عشان تبص تجيب كل الآيات اللي بتتكلم في موضوع معين هيطلع لك الآية المحكمة. هديك مثال تاني. بعض الناس بيقولوا
لا بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أهو يبقى ربنا هيعمل فينا كده. إيه يا عم؟ ليه بتاخد الآية دي لوحدها كده؟ ما جبتش كل الآيات اللي بتتكلم عن الابتلاء والمصايب. لأنك لما تجيب الآيات اللي بتتكلم عن الابتلاء والمصايب هتلاقي آية محكمة بتقول ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. هتلاقي آية تانية بتقول ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. إيه ده؟ يعني أنت عايز تقول لي إن الابتلاء السلبي ده لما هيجي لي عشان أنا عملت حاجة، وبعدين بيشرح لي أنواعه في الآية دي. يعني عارف، هديك قصة بسيطة كده. أنا النهاردة مثلا بدرس في الجامعة، فداخل لطلاب فبقول لهم إيه؟ بصوا، أي حد هيعمل حاجة غلط أنا هبتليه بمشاكل. فواحد مش عارف بيسأل إيه الابتلاء هيبتليني بإيه؟ قمت قايل له لأبلونكم بنقص الدرجات والطرد من الامتحان والرسوب في السنة الدراسية. ماشي، لأبلونكم بده لو أنت غلطت لازم تمشي وفق الآية الأولانية، مش عكس الآية الأولانية إن أنا ما عملتش حاجة فهيجي لي الابتلاء. ويمكن إن شاء الله في ملف كامل من الملفات هفتحه بعنوان الابتلاء عشان أشرح بالتفصيل، قد تكون ساعة أو أكتر في الموضوع ده بالذات، لأن في من وجهة نظري آراء كتير مش ماشية مع التراك اللي يخلي الناس سعيدة، ماشية مع التراك اللي يخليك أسير، اللي يخليك هي جت كده خليك ساكت بقى واصبر وما تعملش حاجة. هو ربنا اللي عايز لك كده للأسف الشديد. هتكلم فيها بالتفصيل وهنوضحها، وزي ما اتفقنا اسمع واستفتي قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك. يبقى من النهاردة بقى أي موضوع يطرح، عارف النهاردة بعض الجماعات المتشددة أو زي داعش مثلا كمثال يفتحوا الآيات واقتلوهم حيث ثقفتموهم. طب يلا هوب ادخل قتل يا عم بالراحة. اسمع كده الآية المحكمة: أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. دي الآية المحكمة. يبقى لازم تكون دي معيار عندي. يبقى لما يجي حد بقى يقتلني ولا يحتل بلدي ويطرد أهلي، هنا بقى اقتلوهم حيث ثقفتموهم، ماشية مع السيستم، مش لوحدها. أنا ماشي في أي دولة أي ما الاقي حد أقتله، هنا منظومة مختلفة، أو مش عايز أقول مختلة، لأنه أخذ الآية من السياق، من بعيد عن السياق اللي ربنا حطه وبعيد عن الآيات المحكمة والمتشابهة. إذا النهاردة عاوز تدرس أي موضوع قبل ما تبدأ تدرسه اكتب كده الآيات المحكمة والآيات المتشابهة، وحط كل الآيات اللي بتتكلم في نفس الموضوع. هتكون صورة كاملة عشان ما حدش يوجه لك كلام غلط أو يوجهك لاتجاه غلط وهيكون بيقول من القرآن. هديك حتة برضو كده. بعض الناس اللي بيخوفوا الناس وبيرعبوهم من الحسد، يقول له ده الحسد مذكور في القرآن، مذكور في القرآن. فأنا ساعات عشان أنكشه شوية أقول له ماشي، ما أنا عارف إنه مذكور. طب ما النملة مذكورة في القرآن، الله. طب ما السكينة مذكورة في القرآن، والله السكينة مذكورة في القرآن، والقتل مذكور في القرآن، والموت مذكور في القرآن. أترعب منه يعني ولا إيه بالظبط؟ هو إيه اللي مذكور؟ ما ترد عليا. تصدق ده مذكور في القرآن الآية بتاعت الحماية. مش بيقول لك اللي هيحسد هيعمل لك وهيسوي لك وهيدمرك وهيموتك وما ينفعش تتشال الا لما تروح تغسل جسمك بميه، هو اللي عامل ايه يا عم ده يا عم؟ بيقول لك الايات اللي فيها الاستعاذه من اي حد بيحسد. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد، واخر حاجه اللي هي اقل حاجه ومن شر حاسد اذا حسد. وانا عامل في حلقه كامله هتلاقوها على اليوتيوب بعنوان كيف تحمي نفسك من السحر والحسد، اسمعها بروقان. وبالتالي ما تاخدش حته كده اصل هو مذكور وترعب بقى. طب ما انا بقول لك السكينه مذكوره في القران وترعب، القتل مذكور وترعب، ايه ده؟ في ايه؟ المفروض تاخد الايات دي تطمن وتبقى سعيد ومطمئن، لان كلمه الحفظ في القران مذكوره اكتر من الحسد. كلمه ان الله وكيل في القران، كفى بالله وكيلا، مذكوره اكتر من الحسد. كلمة الإيمان واللي بيعقبها الاطمئنان والأمان مذكورة أكتر من الحسد. إيه ده بقى؟ يبقى اعمل توازن عشان تعيش سعيد ومحدش ياخد الآيات من النص ويوجه تفكيرك غلط. النقطة اللي بعد كده: احذر الكذب والنفاق. خلي بالك دي نقطة مهمة قوي،
والموضوع مش زي ما الناس فاكرة انه له علاقة بالدين قوي، انك تكون منافق بقى تروح للمسلمين تظهر الاسلام وانت ضد الاسلام، او تظهر المسيحيين المسيحية وانت عكس المسيحية. الموضوع اعمق من كده بكتير، ويمس جوانب حياتك اليومية. يعني في ناس كتير للأسف بتستسهل الكذب لأنه بيشاهد ماديا أنه بيخرجه. عملت كذا، لا مش أنا اللي عملت. هو فعلا في التوقيت البسيط ده بيخرج من الموقف ده، لكنه في اللاواعي بيسجل حاجة خطيرة جدا. بيسجل ان اللي بره غير اللي جوه. انت عملت حاجة اللاواعي متسجلة فيه، وبره قلت ما عملتهاش، فاللي بره غير اللي جوه. فيبدأ يتبرمج عقلك اللاواعي بعد شوية ان اللي بره غير اللي جوه، اللي بره غير اللي جوه. كل مرة بتكذب فيها بيتبرمج العقل اللاواعي ان اللي بره غير اللي جوه. النفاق بقى أشد خطورة، لأنه بيكون الصورة دي مبالغ فيها جدا. بمعنى إن في ناس بقابلهم حتى في الجلسات يكون ابنه متوفي، وهو من جوه رافض جدا وفاة ابنه، ولكن أنا راضي والحمد لله راضي بقضاء ربه. هو من جوه مولع نار. فين ده؟ أنت أصلا لسه مش راضي. على فكرة والله العظيم لو أنت راضي لا تبقى جواك برد وسلام. ما تقولش أنا راضي وأنت لسه جواك نار. ليه؟ لأنك لو أنت متضايق ورافض، مش قادر تتقبل فكرة وفاة حد عزيز مثلا، وعمال تقول أنا راضي قدام الناس، أنت كده بتولع النار جواك. عارف؟ يعني في التوراة مثلا، أما المنافقون فسينالهم العقاب الخليق بمشوراتهم. وفي القرآن إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. ايه ده؟ ليه المنافقين بالذات كده؟ نار، مشاكل، جحيم. معايا؟ ويل، يعني هيبقى عايشين في ويل. ليه الكلام ده؟ لانك يوم ما تبقى بتبرمج عقلك بوعي بقى ان انت من جوه في حاجه ومن بره عكسها، انت مثلا متضايق وحياتك ملخبطه وحد بيقول لك ايه الاخبار، تقوم انت زي ما اتعودت كويس الحمد لله خير. ايه يا عم؟ بمناسبه صدقني رسولك اللي انت بتتبعه، لو انت مسلم مثلا، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، لما ابنه توفي والصحابة سألوه قام قايل إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن. عادي، بيعبر عن اللي جوه. هو متضايق زعلان، وبعد شوية هيتعامل مع الحزن وهيتقبل الموضوع وهيعديه عادي. ما احنا بشر، هتعدي عليك شوية لحظة حزن وألم، وبعدين بقى هتبدأ تتعامل مع الموقف. مش تقعد سنة متألم، سنة حزين، لأ. وما قالش الحمد لله، لا، عبر عن اللي جوه. دي حالة نفاق. من حالة النفاق ان يطلع مثلا، ودي بنشوفها كتير للأسف من غير مسميات، لأن شغلانتنا دي بتخلينا نشوف حاجات غريبة. تلاقي واحد حياته مع مراته لخبطة ومشاكل وجحيم ومعيشها في جحيم، وعمال يتكلم عن السعادة الزوجية وعن ازاي تكون حياتك سعيدة وازاي تكون مستمتع مع زوجتك وتعمل ايه عشان تكون سعداء. واحد تاني يكون بيتكلم حياته ملخبطة، ولا هو أصلا مقصر في الصلاة، ولا مقصر في حاجات من اللي بيعملها، وعمال يشد على الناس ويهاجم. بالمناسبة يهاجمهم. خليني أقولها، مش عايزك تكون بتحكم على الناس، ولكن لما تكون بتعمل حاجة سلبية أو بتعمل فعل سلبي وتبقى رافض نفسك على انك بتعمله، وحاسس بتأنيب شديد وبتأنب نفسك عليه بشدة، ومش عايز تعترف قدام الناس انك بتعمله، هتلاقي نفسك لو حد بيعمل الفعل ده بتتجنن عليه. لان ده في اللاواعي بيبقى تنفيس عن كمية الضغط الرهيب والرفض اللي جواك، لانك بتعمل الفعل ده واقع عليه لو انت منافق. لكن لو انت بتتعامل مع الناس ببساطة، يا جماعة كلنا بنذنب، يا جماعة أقسم بالله ممكن يكون أنا بعمل الذنوب لو أنتوا اكتشفتوها تتصدموا، ربنا بيستر. فأنت هتحاول تستر على الناس، وهتحاول تتعامل معاهم بأسلوب راقي وبأسلوب محترم، لأن المنافق لا يمكن يستر. المنافق بيعشق الفضح. ليه؟ وهو بيفضح بيبقى يعني في اللاوعي عنده كأنه بيعاقب الصورة السلبية وبيوصل صورة للناس أنا الصح، أنا لا يمكن أعمل الغلط. لكن الإنسان اللي على الفطرة لا يمكن يعرف يفضح حد، لأنه عارف
زي ما بنسميها في مصر كده، واقع هو كمان في المشكله. بيقولوا بعض الناس ملطوط، اذا كنتوا فاهمين المعنى ده. وبالتالي خلاص، يا رب استرها علينا يا رب، يا رب اغفر لي. فلما الاقي حد هو كمان واقع في مشكله ولا بيعمل ذنب، ببقى انا اقرب للستر عليه ولحمايته من الفضح. وبالتالي للاسف مش من الصح انك تكون في حاله فضح. صدقني، ودي حته مهمه قوي، اذا كنت بتفضح انتبه، لانك هتكون من اللي بيعمل حالات نفاق وهو مش واخد باله. يقوم بعد كده يحصل ايه في اللاوعي بقى؟ انا بيتسجل جوه عكس اللي بره، جوه عكس اللي بره. هتلاقي كل هدف انت عايزه جوه وبتشوفه جوه وبتفكر فيه جوه، يحصل بره عكسه، وتجذب من الكون عكسه. وده بقى منتهى النار والجحيم. تلاقي كل حاجة انت عايزها بتشد عكسها، كل حاجة انت نفسك فيها بتشد عكسها، لانك اصلا اللي بره غير اللي جوه بقالك فترة وبقالك سنين. وده اللي بيحصل. انت كذبت وخرجت من موقف، عملت نفاق وبقت صورتك قدام الناس حلوة، بس بعد فترة جذبت الجحيم لحياتك وانت مش واخد بالك. فانتبه، لاني شايفها منتشرة جدا للأسف الشديد في مجتمعنا العربي. فاحذر النفاق واحذر الكذب. النقطة اللي بعد كده، الشيطان والعكس. عارفين في دولة من الدول العربية كان فيها منتج بيتسوق وكانوا عاملين له إعلان، كان انتشر فترة، بيقول لك اسم المنتج ميكس كل حاجة والعكس. فعايز أقول هنا بقى، بيحصل معانا في حياتنا كل حاجة والعكس. الكلام اللي أنزله الإله يتقدم بالعكس، والناس بتعشق العكس. وللأسف دي خدعة عملها الشيطان في البشر منذ قديم الأزل علشان يحرف عليهم الدين ويلخبطهم. المهم انه يثبت للإله بقى هو ده اللي انت مكرمه عليا، هو ده اللي انت عاوزني اسجد له، اهو ما يستاهلش، ده شوية كلام بعد عن المنهج بتاعك. يعني مثلا من المعروف ان الأقربون أولى بالمعروف، هتلاقيك مقتنع ان الأقارب عقارب. من المعروف خير تعمل شر تلقى، ده عكس اللي ربنا قاله. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. دي كلمة ربنا قالها، لكن المعروف عند الناس والمقتنعين بيه خير تعمل شر تلقى. ايه يا عم؟ ولا اتقي شر اللئيم إذا أكرمته. ايه يا عم ده يا عم؟ ليه تحط في الناس البرمجات العكسية دي؟ من ضمن بقى الحاجات الخطيرة قوي اللي عايز أقولها هنا، لأن أنا شايفها كتير في البيوت بقى وفي طرق التربية، من الأب لأولاده، من الزوج لزوجته، من الناس بيتعاملوا مع بعض إزاي، إن بعض الحاجات اللي ربنا قالها لنا مهمة جدا لجعل حياتك سعيدة وجنة، لما اتعمل العكس وتصدر العكس الدنيا لخبطت معاك. أول حاجة لا إكراه، تاني حاجة لا سيطرة، تالت حاجة عليك نفسك، رابع حاجة ليس عليك هداهم. إيه؟ بالراحة وركز معايا. هنبدأ برابع حاجة، ليس عليك هداهم. يعني مش شغلك تهدي حد، شغلك تدعوه، تنصحه، تبلغ. لكن تهدي يعني تخليه يعمل العمل. يعني عارف، لو كان شغلك تهدي حد، كان المفروض سيدنا نوح يمسك ابنه كده ويركبه السفينة كده، هو هدى للسفينة. لكن سيدنا نوح عارف ان مش شغلي هديه، انا شغلي انصحه. يا ابني اركب معانا، ما سمعش الكلام انت حر تفلق. ينصحه مرة اتنين تلاتة، مش عايز، هو حر. انا مش شغلي هديه، انا شغلي اهدي نفسي، اودي نفسي للصح. اللي هي نقطة رقم 3، عليكم انفسكم. اتعكست بقى، ربنا بيقول لنا يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم، وقال ليس عليك هداهم. الشيطان عمل الميكس، بقيت تسمع معلومة جديدة هوب بتروح تنصح الناس وانت ما تطبقش. احنا بقينا اساتذة في النصح، اساتذة في الكلام، لكن اللي بيطبق قليلين. وبالتالي بيوقعك برضو في النفاق للأسف. تلاقيك حافظ معلومات كتير بتنصح الناس بيها لكن ما بتطبقهاش. يوم العقل اللاواعي يلاقي المعلومة دخلت لك وما جابتش نتيجة، بعد شوية قلت معلومة ما جابتش نتيجة، بعد شوية قلت سمعت معلومة ما جابتش نتيجة. يتسجل في العقل اللاواعي ان المعلومات دي تأثيرها لحظي وليس لها اي نتيجة. يوم بعد كده مهما تاخد معلومات ما يطلعش النتائج بتاعتها. الجذب هيشتغل في العكس لانك برمجت نفسك على العكس. لكن اول ما تسمع معلومة عليكم انفسكم، هروح اطبقها، وتبدأ تطبقها،
يظهر النتيجة بتاعتها مرة في مرة في مرة، بيتسجل عندك في اللاواعي ان المعلومات دي ليها نتائج، ونتائج واقعية مادية. يقوم بعد كده لما تسمع اي معلومة الجذب بمنتهى السرعة يتجه لتحقيق هذه المعلومة بأيسر الطرق وأيسر الوسائل. ادي نقطتين ركز عليهم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم وليس عليك هداهم. عشان كده ربنا قال لنا ايه؟ ما على الرسول إلا البلاغ. وقام قايل لنا ايه؟ فذكر انما، ده كان بيكلم الرسول، فذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر. ما تسيطرش. عارف ايه الفرق بين السيطرة والإكراه؟ لا إكراه في الدين. الإكراه إن فعل معين أنا عايزك تعمله فبضغط عليك بقوة عشان تعمله، بضغط بقوة عشان تعمله، بستخدم قوة واستخدم باور عشان تعمله. باور أبوي مثلا، ولا باور من الأم، ولا باور من السلطة اللي انت واخدها كزوج مثلا، أو أي حاجة انت عايش فيها وبتستخدمها، ده اسمه إكراه. يعني مثلا الأم صلي يا ولد، قوم صلي، قوم قايمة ضرباه من السرير ومقوماه عشان يصلي، ده اسمه إكراه. ايه؟ والله ده اسمه إكراه. يقوم يتولد عند الطفل وهو صغير كره لهذه الصلاة وكره للحتة دي. عمرك سألت نفسك سؤال ليه شباب اليومين دول بيحسوا بتقل في الصلاة؟ ممكن تكون انت بتسمعني نفسك بتحس بتقل فيها وانها تقيلة عليك، مع ان الصدقة رغم انها امر ديني هي كمان سهلة وخفيفة، لان ما حدش اكرهك على الصدقة. ليه بتحب تعمل عمرة وعايز تعملها بحب؟ لان ما حدش اكرهك عن العمرة. لكن لو الاهل كانوا اكرهوا على الصلاة، او اكرهوا على الصيام، او اكرهوا على لباس معين للبنات مثلا، هتلاقي النفس من جوه نفسها تعمل العكس بس مش قادرة بسبب الإكراه ده. فربنا أدرى بالنفس البشرية فمنع الإكراه، والناس بيعملوه باسم الدين. السيطرة بقى معناها إيه؟ السيطرة معناها إن أنا عشان أخليك تعمل فعل أقدم لك رعب. صلي وإلا هتخش جهنم. ده أنت لو ما صليتش الدود كده هيقعد ياكل فيك، وهتلاقي شوية تعابين جايالك، فتقوم الرعب يسيطر عليك فتبقى رايح تصلي رعب. وربنا نهى عن السيطرة، ما ينفعش تسيطر على حد. طب الإنذار بقى، ما في بعض الناس يقول لك ايه؟ القرآن مليان بحاجات رعب. لا، الكلام اللي في القرآن فيه عقوبات أو جزاءات أو حاجات سلبية ده اسمه إنذار. الإنذار يستخدم مع الفعل السيء، والسيطرة تستخدم مع الفعل الإيجابي. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مستحيل تلاقي آية قرآنية بتقول لك صلي صلي وإلا هيحصل لك كذا وكذا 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 لو ما صليتش. مستحيل تلاقي آية قرآنية بتقول لك تصدق وإلا هيحصل لك كذا وكذا وكذا لو ما تصدقتش. دي اسمها سيطرة. الدعوة بالرعب، بالترهيب، بالتخويف، دي السيطرة. لكن الآيات بتقول إيه؟ لو أنت سرقت هيحصل لك كذا. ويل لكل همزة لمزة، بتتكلم على الفعل السلبي. يعني لما اجي النهارده اقول لك لو انت غشيت هتسقط في الاختبار، وهسقطك في الاختبار ده والاختبار اللي بعديه، ده اسمه انذار مش سيطرة. السيطرة ذاكر والا هضربك وهموتك لو انت ما جبتش درجات كويسة، دي اسمها سيطرة. لو ما طلعتش الاول هولع فيك، بص هيبقى نهارك اسود لو ما طلعتش الاول، دي اسمها سيطرة. لو نقصت درجة واحدة بس شوف انا هعمل فيك ايه، دي اسمها سيطرة. بدي حاجة مرعبة علشان تعمل فعل ايجابي. لكن الانذار بدي حاجة سلبية وبقول لك السلبي ده لو انت عملته هيحصل لك كذا، فانتبه، عملته انت حر هيحصل لك الشيء ده. ده اسمه انذار مش سيطرة. اللي حاصل بقى ان الناس زي ما قلنا في الحلقة الاولانية تبديل المصطلحات، يحرفون الكلمة من بعد مواضعه، وتم اخذ معنى كلمة الاكراه وتحط لها معنى ايجابي جميل، الطاعة. وبالتالي يتصدر لك بقى لازم تطيع فلان. طيع الزوج يعني يكرهك، طيع ابوك يعني يكرهك، واستخدموا هذا اللفظ الايجابي الجميل اللي هو اسمه الطاعة بمعنى الاكراه. يعني ما ينفعش تناقش ولازم تنفذ، مع ان الطاعة في القرآن في كلام الاله
هي عكس الإكراه أصلا. الطوع عكس الكره. ربنا بيقول السماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. الطوع جاية أنت عاملها بحب باستمتاع، عارف، حتى جاي منها تطوع. بعض الناس اللي بينزلوا تطوع في المشاريع الخيرية ولا في الجمعيات الخيرية ممكن تلاقيه واقف بيعمل جهد بدني عنيف بس تطوع باستمتاع. ده الطوع. فالزوج الذكي هو اللي بيخلي زوجته تطيعه بأنه يتفنن في أنه يقول الحاجة اللي هو عايزها بطريقة راقية محترمة شيك، تخليها هتطير بحب وهي تعمله له ومستمتعة. دي اسمها الطاعة. والزوجة الذكية هي اللي بتعرف تطلب اللي هي عايزاه باستمتاع وبطريقة ذكية وشيك، تخلي الزوج بيطيعها. ده الذكاء. وكذلك الأب الذكي والابن الذكي. ده معنى الطاعة، مش معناها إكراه نهائي. فما تلبسش الدنيا، وانتبه للمصطلحات دي، لأن الشيطان بيلبس كل حاجة والعكس. وفي أمثلة كتير ممكن نفتحها بعدين، فأنا اديت أمثلة واضحة اهي عشان العكس اللي عمال يحصل خلي بالك منه. وتعالى يلا للنقطة اللي بعد كده. انتبه للحرب النفسية. الحرب النفسية من أخطر أنواع الحروب. على فكرة هي بتتعمل من زمان، بس اليومين دول أصبحت بتتعمل بطريقة مكثفة جدا ومنتشرة جدا. حرب نفسية معناها إيه؟ معناها إن جهة ما تريد أن تحقق دمار أو فساد أو فشل أو لخبطة لكيان أو تجمع ما، فبدل ما يحاربوك حرب نظامية تبقى شايفهم، لا، يتعمل بعض الحاجات والمخططات عشان يتم تحقيق الهدف. وأنا قدامك بيس يا مان، أنا راجل بحبك وصاحبك وحبيبك. دي الحرب النفسية. الشيطان بيعملها معانا من آلاف السنين. يعني مثلا الشيطان هدفه يحرف في الدين. يحرف ازاي؟ يقنع بعض البشر يألفوا حاجات ينسبوها للرسل علشان الدين يتحرف، وبالتالي الناس اللي لا تتبين، وده أمر واضح في الكلام الإلهي، أول ما حد يقول له قال الرسول كذا هوب ياخده من غير ما يفكر. يقوم ساعتها يتحقق مراد الشيطان في إفساد الدين. يقوم إيه اللي يحصل بقى؟ لو حد تبين وتفكر واكتشف الخطأ ده، يا جماعة مش ده الرسول اللي قاله، لا ده كلام غلط، يقوم يبدأ الناس اللي مش دارسين وكانوا جهلة هم اللي يهاجموا الشخص ده، ويحصل لخبطة والشيطان عمال يضحك. انتبهوا، ده عاوز ينسف السنة، ده عاوز ينسف كذا. يا عم اثبت لي أصلا إن ده الرسول قاله وتعالى نتكلم. هل يعقل إن الرسول يقول كلام عكس اللي الإله قاله؟ لا. يبقى هتلاقي بقى بعض الحلقات اللي هنعملها، لأن هنعملها بتبين وهنتبين وهنفكر جه الكلام ده منين وإزاي ناس ماشية عليه. الكلام اللي للأسف بيخرب حياة ناس كتير وتم تأليفه على صحابة كبار أو علماء كبار أو رسل من رسل الله، والناس ما بتفكرش ومشيت وراه من غير ما تتبين أو تتفكر. هتلاقي هم نفس الناس اللي هيطلعوا يهاجموا ويقول لك الحق ده بيعمل كذا. يا عم تفكر بالراحة، تبين. دي اسمها الحرب النفسية. الحرب النفسية تلاقي كله بيخبط في بعضه وكله بيولع الدنيا من غير ما يعمل حتى حاجة الله أمرنا بها، أن تتبين وأن تتفكر وأن تستفتي قلبك، وإن أفتاك الناس وأفتوك، وأن لا تحكم على الآخرين، لأن الحكم لله سبحانه وتعالى. عايز أقول لك حاجة مهمة كده وبسيطة قوي. آية قرآنية بتتكلم عن الفقه. معايا؟ الآية اللي بتتكلم عن إن مجموعة من الناس هيروحوا يتفقهوا في الدين. انتبه كده، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. والتفقه ده درجة عالية جدا من درجات العلم. حلو كده؟ التفقه والفقه هو اللي احنا بنسميه في علم النفس الوعي. بقى واعي، بقى لامم الدنيا. معايا؟ لما يتفقه إيه اللي يحصل؟ تخيل كده مجموعة راحت قاعدة تدرس وتتفقه. والتفقه معناه انك تمسك النص وتحاول تفهمه من المعنى الأصلي بتاعه، مش كما قال الآخرين. لما هتتفقه هتقول ايه ده؟ هي دي جت منين؟ الله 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 الله،
ده مش كده، ده الصح كذا. شوف الآية بتقول ايه بقى؟ لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ايه؟ وكأن الإله بيقول لك إن اللي هيتفقه في الكلام بتاعه هيرجع لقومه ينذرهم ويحذرهم، لأن معظم الناس ماشيين للأسف بالاتباع والاتباع والاتباع، فالدنيا بتلخبط. عندنا هقول قصتين سريعين جدا يوضحوا الصورة دي. عندنا في علم النفس لعبة بتتلعب كده اسمها لعبة التليفون، بعض الشباب بيلعبوها. ايه التليفون ده؟ بنجيب 10 أشخاص أو 20 شخص، أقول كلمة في ودن حد كأنه تليفون، جملة طويلة شوية، ده يقولها للتاني والتاني يقولها للتالت للرابع للخامس للسادس، لغاية ما توصل لعاشر شخص أو الشخص رقم 20، وبنسمع ده وبنسمع الجملة وبنموت من الضحك. ليه؟ بترجع عند آخر واحد فيها حاجات غريبة. ده اللي بيحصل مع البشر دايما. عشان كده لازم كل فترة ناس تقعد تجيب النص الأصلي وتتأمل فيه، تتدبر فيه وتتفقه، هتكتشف الجاب أو الهوة اللي حصلت ما بين التناقل ده. دي قصة. القصة التانية، أم كانت بتعلم بنتها أو بتطبخ قدام بنتها، فبتجيب الصينية وتقوم جايبة السمكة، قصة الديل وقصة الراس وحاطة السمكة في الصينية. فبنتها تسألها ماما بتعملي كده ليه؟ قالت لها هي كده، النوع ده من السمك بيتعمل كده. ليه يا ماما؟ هي بتعمل كده. وبعدين الأم قعدت تفكر ايه ده؟ هو أنا بعمله كده ليه؟ فراحت سألت أمها يا ماما هو احنا بنعمل السمك ده كده ليه؟ قالت لها يا بنتي هو كده، هو كده. ايوه هو كده ليه؟ هي ما بتعملش الا كده، تقصي الديل وتقصي الراس وتحطيها. فمشيت بنتها، فالأم اللي هي بقى جدة البنت الصغيرة بدأت تفكر. فمن حسن الحظ أمها كانت عايشة، اللي هي جدة الأم، بنت صغيرة أمها سألت أمها، الجدة عايشة. فراحت سألت الجدة هو أنت لما بتعملي النوع ده من السمك بتقصي الديل وتقصي الراس ليه؟ قالت لها يا بنتي دي ليها قصة. أصل أنا لما اتجوزت أبوكي الله يرحمه كنا على قد حالنا قوي، فكان عندنا صينية صغيرة، ما كانش عندنا الصواني الكبيرة بقى ولا التكنولوجيا اللي عندكم دي، ولا الأطقم اللي مليانة أحجام وأحجام صغيرة وأحجام كبيرة. فكنت لما أجي أعمل السمك بتلاقيه طالع كده، الديل طالع من هنا والراس طالع من هنا، فكنت بقصهم عشان ينزل في الصينية فياخد التتبيلة ويطلع طعمه حلو، فتعودت على كده. فلما كبرنا بقى وجبنا صينية كبيرة بقت عادة. شفتوا؟ لما ترجع لأصل الفكرة تلاقي الموضوع كان عشان أعدي موقف، عشان أحل موقف، يقوم الناس تتوارثه، يقوم يحصل بعد كده إيه؟ هو ده ما ينفعش إلا كده. هديكم مثال كنا بناخده والله واحنا صغيرين واحنا في الأزهر. موضوع مثلا إيه؟ كنا بعض التيارات الدينية يقول لك إيه؟ أكل لحم الإبل ينقض الوضوء، شكرا، ويصدرها لك كده. فكنا بناخدها من ضمن الأمثلة العملية واحنا صغيرين على ازاي الموقف ده حصل واتفهم بالطريقة دي. الموقف عبارة عن قصة، كان مجموعة من الصحابة بياكلوا لحم الإبل مع الرسول عليه الصلاة والسلام، وبعدين راحوا للمسجد، فالمسجد فيه ناس، فأحد اللي موجودين في المسجد أخرج ريح، طلع ريح، فالريحة طلعت وهم كانوا هيصلوا، فالناس قعدت ايه ده وريحة وحشة. فدلوقتي هم هيصلوا، ولو هو قام عشان يتوضى هيتفضح ان هو اللي عمل الريحة دي. فعشان الرسول يلم الموقف وهو كان سريع البديهة قام قايل من أكل لحم جزور فليتوضأ. فقول كله قام قايم، هو قام في وسطهم ومحدش عارف مين اللي عمل الريح ده. دي القصة الأصلية أصلا، وبالتالي ده اسمه الموقف. ما ينفعش أخده أصل الرسول قال من أكل لحم جزور فليتوضأ يا ينقض الوضوء. لا، ما تفهم القصة الأول، افهم الحادثة، افهم الموقف اللي حصل فيه. وبالتالي بعض الناس بتعمل كده، اللي بيتفقه بقى ويبدأ يمسك أصول المعاني وأصول النصوص بيدرك الحاجات دي كلها، فيكتشف إن ده في ناس بدأت تعمل حاجات كتير بعيدة ليس لها أساس من الصحة.
فانتبه، وبالتالي شغل عقلك وتفقه واستفتي قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك. النقطة اللي بعد كده، الشرك مع الله ومصادر التشريع. هقول لك قصة صغيرة الأول. لو أنا جبتك لبستك نظارة سودة وبعدين دخلتك تعمل اختبار لمدة ساعة في الألوان، متوقع كم من الإجابات تكون صح؟ ولا إجابة، لأنك أصلا لابس نظارة سودة فكل الألوان متغيرة، فمش هتعرف تجاوب صح على أي سؤال وانت مش واخد بالك وتظن انك شايف صح. انت هتبقى بتبص على اللون وبتتكلم على اللي انت شايفه، بس انت مش منتبه على النضارة. لو بصيت على الابيض هتقول ده رصاصي، مستحيل يبقى ابيض. انت بتجاوب صح، انت متأكد انك صح وانت مش منتبه. هي دي المشكلة اللي حاصلة. الجزئية دي او النقطة دي عاملة كده بالظبط. الشرك مع الله ومصادر التشريع. عمرك سألت نفسك سؤال، يعني ايه مصادر؟ هو الله سبحانه وتعالى المصدر ولا معاه حد تاني يبقى مصدر؟ شريك معاه. ايوه، الاله هو المصدر، اي كلام تاني هو شرح للمصدر. الرسل ناقلة للمصدر، الرسول نفسه مش مصدر، هو ينقل المصدر، عشان كده هو اسمه رسول. يعني لو أنا النهاردة مثلا مدير في شركة فأنا مصدر قرارات الشركة، وبالتالي لما أرسل لك حد ولا أرسل شخص لموظفين الشركة بالقرار بتاعي فهو ناقل للمصدر، هو مش مصدر. ودي الخدعة اللي عملها الشيطان في الناس، إن بدأ كل شوية يطلع لهم مصدر ومصدر ومصدر، كل 100 سنة كده يطلع مصدر جديد، لغاية ما بعد حوالي 300 سنة ولا 400 سنة طلع عدة مصادر وسميت مصادر التشريع. شرك مع الله رسمي. يوم ايه اللي يحصل بقى؟ اي حاجة مش عارفة تتمسك يقوم حد مألف لها حاجة يقول لك ده مصدر، ويتحط المصدر ده ويتصدر للناس. يقوم لما يجي حد يتناقش فيه، لا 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 اوعى، انت هتخرب في الاساسيات. اللي النضاره السوداء بقى في اساسيات الدين، انت بتهدم في الثوابت. يا عم ثوابت ايه؟ بالراحه كده، بالراحه عليه، الله يهديك. انت بتتكلم في كلام خطير جدا. هل من الثابت ان يكون مع الله شركاء؟ فكر بالراحه كده. هل من الثابت انك تجعل مع الله شركاء يعتبروا مصدر؟ لا، ده كلام خطير. طب مين اللي ثبت ده؟ هل الله سبحانه وتعالى قاله؟ لا. يبقى مين اللي ثبته؟ حد ثبته من البشر. طب انت بتعبد مين؟ انتبه للحته الخطيره دي. ليه بقول الجمله دي؟ لان تم تأليف كلام كتير قوي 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 قوي. الكلام ده لا يمت للدين بصله، ويتحط ويتقالك انه ثابت عشان تخاف تقرب منه. طب بالله عليك، كلمة ثابت دي مين اللي قالها؟ هل الرسول قال ان ده ثابت؟ هل الله قال ان ده ثابت؟ طب دي مش بدعة؟ هو مش انت عارف ان اللي دخل الدين من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد؟ طب ما دي بدعة اهي، ما تفكر فيها كده، دي بدعة في الدين اهي. ولا شاطر بس واحد عاوز يحتفل بعيد ميلاده، ولا حد عاوز يحتفل بيوم الأم تقول لي بدعة؟ أنا ما أقولش إن ده دين. اللي بيقول عاوز أحتفل بيوم الأم ما قالش إن ده من الدين، وبالتالي ما دخلهاش إنها دين. لكن اللي بيجيب لي حاجة ويصدرها لي ويحطها إنها دين هو ده اللي بيعمل بدعة وبيقول لك إنها بدعة. من ضمن أكبر البدع اللي طلعت من وجهة نظري طبعا، ولك أن تتبين وتتفكر وتستفتي قلبك واسأل كذا حد تاني، ممكن أكون بخرف. ده دين مش لعبة. فكر كويس قوي. إذا عايش تعيش حياتك صح وتعيش باللي يخليك مستمتع وتعيش اليسر، لازم تكون بتفكر في أي كلام بيتقالك. أي حد يقولك إن مصدر من مصادر التشريع الإجماع، دي مصيبة، لأن الإجماع دايما على غلط.
مش على صواب، صدقني. ولو رجعت كتاب ربك اللي بين ايديك هتلاقي دايما الأكثرية على غلط مش على صح. اسأل نفسك كده، أكتر الناس دلوقتي بيعبدوا ربنا صح؟ لا. أكتر الناس دلوقتي صادقين؟ لا. أكتر الناس دلوقتي بيغضوا البصر؟ لا. أكتر الناس دلوقتي بيتبينوا؟ لا. يبقى ازاي الإجماع على صواب؟ حتى ما شغلتش عقلك فيه. يعني ايه؟ يعني ايه الإجماع على صواب؟ طب اسأل كده. عارف كمان المشكلة اللي حاصلة كمان إن مستحيل يبقى في حاجة اسمها إجماع. عارف ليه؟ لأن احنا التيارات الدينية الآن بقى كل دين جواه كذا تيار. فنفترض أحمد عمارة مثلا في سنة 500 عمل تيار، وأحمد عمارة قام قايل للناس دي كذا، قال 100، فال100 خدوها من أحمد عمارة، ال100 كل واحد فيهم قالها ال100، فبعد 100 سنة هيبقى في حالة إجماع من وجهة نظرك إن هي دي الصح، مع إن في تيار تاني عمله إبراهيم وتيار تالت عمله يوسف، وكل واحد فيهم مقتنع إن هي إجماع. يعني بعض التيارات مثلا يقول لك الموسيقى حرام بالإجماع، لا، هو التيار بتاعه هو اللي مجمع، لكن لو خدت تيار تاني هتلاقيه مش مجمع ولا حاجة، وعنده أدلته وعلمائه إنها مش حرام ولا حاجة، فيقوم يخدع الناس بكلمة الإجماع، يقول لك مجمع، أجمع العلماء. عشان كده خدها قاعدة دلوقتي، في الزمن اللي احنا فيه الآن مفيش حاجة اسمها أجمع خالص. وأي حد يقول لك أجمع أجمع أجمع، صدقني هو بيرعبك ومش هيكون عنده نص ديني، فعاوزك ما تتكلمش وما تفكرش. فخلي بالك كويس قوي من الحتة دي، لأنها حتة خطيرة قوي قوي قوي. لأن لو ده منهج صح طبقه على كل حد بقى. يعني ممكن النهاردة اللي بيعبدوا العجل يقول لك أجمع العلماء، ما هم عندهم علماء برضو وشايفينهم علماء، صح ولا غلط؟ عارف، اسأل حد كده قول له يعني ايه قضى نحبه. أنا من وجهة نظري شايف إجماع حالي على إن قضى نحبه يعني مات. اسأل فيها، روح اسأل أي حد من اللي بيتكلم في الدين اللي تعرفه، قول له قضى نحبه معناها إيه. في آية في القرآن بتقول بسم الله الرحمن الرحيم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. اسألهم كده عن ما معنى قضى نحبه، هتلاقي في حالة من الإجماع إن قضى نحبه يعني مات. كان مرة واحد في الطيارة بيقول لي أنا عايز أسأل سؤال، هو ربنا خلينا عشان نموت؟ يعني أنا مرة حد كان في خطبة بيقول الآية دي: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ففي ناس صدقوا ربنا وماتوا وفي ناس مستنيين الموت. ايه يا عم ده يا عم؟ ايه يا عم ده يا عم؟ هو انت عمرك ما سمعت ان في صحابة سألوا الرسول عليه الصلاة والسلام عن معنى كلمة قضى نحبه، فالرسول ما ردش، فكان أعرابي بيسأله فسأله تاني، فالرسول سكت وما ردش، وفجأة دخل طلحة بن عبيد الله، فلما دخل سيدنا محمد قام قايل من السائل؟ فشاوروا عليه، قام قايل لهم هذا ممن قضى نحبه، وكان عايش. قضى نحبه يعني جزء من العهد اللي هو بينه وبين ربنا هو وفاه وقضاه، زي قضى العهد كده بالظبط، ملهاش علاقة بالموت خالص. ولكن ممكن تلاقي إجماع إن معناها مات. البشر ممكن يغلطوا، مفيش حاجة اسمها إجماع. حتى أنت عارف أول حد أنا كنت دارسها كده زمان أو بحسب معلوماتي، فكر فيها قد تكون غلط، إن أول حد قال بالإجماع ده وأول حد طلع الحتة دي ودخلها في الدين وقام عليها نصوص وقواعد كان الشافعي. فبعض الناس سألوه، قالوا له طب إيه دليلك؟ معرفش يرد ساعتها. هات لنا دليل من كلام الله إن الإجماع ده من مصادر التشريع. قعد يفكر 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 ومعرفش يرد، فسابهم وقال له هرد عليك بعدين. وتاني يوم قام قايل له ومن يبتغي غير سبيل المؤمنين
نوله ما تولى ونصله جهنم. أهو دليل على الإجماع. إيه؟ مين قال كده؟ هو في حد يقدر يعرف المؤمنين؟ يعني أنا أقدر، أنت تقدر تقول أنا مؤمن ولا لأ؟ أنا أقدر أقول أنت مؤمن ولا لأ؟ يبقى معنى ومن يبتغي غير سبيل المؤمنين، في سبيل ربنا عامله للمؤمنين. اللي مؤمن اللي هيمشي بعيد عن السبيل ده هو اللي هيبقى رايح في داهية. مش في مؤمنين اللي هيبعد عن طريقهم هيروح في داهية. ده تأليه للبشر. انت بعدت عن معنى السبيل وجسدته في مؤمنين، وخليت المعنى كأن ربنا بيقول لك في مؤمنين، قال يعني انت تعرفهم ولو بعدت عنهم هتروح في داهية. ده تأليه للبشر رسمي، وتم جعل البشر مع الله، وتم بقى تطليع حاجات كتير، وتم أخذ آيات قرآنية إجماع في المعنى إجماع في المعنى إجماع في المعنى، والدنيا لخبطت ومحدش منتبه ليها. فخلي بالك كويس قوي من الحتة دي، لأنك لو رجعت النهاردة الآيات اللي بتتكلم عن الإجماع هتلاقيها، أو عن الكثرة هتلاقي الأكثرية دايما على غلط. ده حتى يا راجل طوبى للغرباء. الغرباء معناه انهم قليلين، اللي ماشي صح دايما قليل. حتى لما ربنا اتكلم على اللي بيشكره قام قايل وقليل من عبادي الشكور. لما سيدنا عمر دعا قال يا رب اجعلني من عبادك القليل اللي هم اللي بيشكروا. يبقى ازاي الأكثرية صح؟ فين الكلام ده؟ فركز كويس قوي في الحتة دي عشان ما حدش يقول لك ده الإجماع، لأن هتلاقوا في الحلقات اللي جاية إن شاء الله في ناس باسم الإجماع ضربوا فروض دينية زي الصيام. هتلاقوها في حلقة الصيام إن شاء الله. بالإجماع يقول لك أجمع العلماء الستة ما تصومش ولا حائض. يا عم ماشي يجمعوا أوكي براحتهم، بس ده فرض، ده ربنا قاله. يجمع أوكي ده كلامه، أنا مش مطالب أمشي وراه، ده فرض إلهي. وبالتالي هتلاقوا حاجات كتير طلعت، لأن الصيام ده من ضمن الحاجات الرهيبة جدا اللي بترفع الطاقة بصورة قوية وبتعلي طاقة البشر في المجتمع. فالمجتمع كله بيقوم بينظف طاقة المجتمع كله. فلما يكون نص الناس ملخبطين صيامهم ال30 يوم ما اكتملوش، بيأثر على طاقة المجتمع للي فاهم طاقة. عشان كده أنا بتكلم فيها بقوة وعامل فيها حلقة قوية جدا عن سيكولوجية الصيام، وأسئلتها كلها جاوب عليها عشان تكون كله واضح. أنا بينت لك كله وكل الآراء، واستفتي قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك. شغل عقلك وفكر كويس قوي، وأول ما حد يقول لك إجماع خلي لمبة حمراء تنور وقول له عايز الأدلة. أنا عندي مصدر واحد لا شريك له للتشريع، هو الله سبحانه وتعالى. أي كلام بشري ما هوش مصدر، هو رأي لي أن أخذه وألا أخذ به، وهو مش مصدر. فخليك بالك كويس جدا، لأن دي نظارة سودة بتضلم، فتبدأ تشوفه مصدر وهتقوم تهاجم أي حد لأنك شايفه مصدر. أنت الآن معتبره شريك مع الله، فانتبه واوعى تتخذ من دون الله شركاء ولا أولياء. النقطة اللي بعد كده، انتبه من الأرباب. قصة صغيرة كده حصلت. أحد الناس اسمه عدي بن حاتم الطائي كان سامع آيات بتتقال. الآيات بتقول اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. فاستغرب، هو كان على ديانة غير الإسلام، كان من أتباع سيدنا عيسى. فراح لسيدنا محمد وقال له يا رسول الله ما اتخذناهم أربابا؟ قام قايل له أولم يحلوا ما حرم الله؟ قال له نعم. قال له أولم يحرموا ما أحل الله؟ قال له نعم. قال له تلك ربوبيتهم. تخيل بقى كم حد انت ماشي وراه ربنا محلل حاجات وهو قال لك حرام فانت قمت ماشي وراه، وكم حد ربنا محرم حاجات وهو قال لك حلال وانت قمت ماشي وراه. تلك ربوبيتهم. فانتبه من الحالة دي، لأن كلمة حلال وحرام كلمة خطيرة جدا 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 جدا، كلمة إلهية. حتى إله الكون قال عنها، قام قايل ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام.
ايه؟ ثانية واحدة كده، هو مين اللي بيقول حلال وحرام؟ مش المفروض اللي بيتبعوا الدين؟ اظن لو واحد كافر ولا واحد مشرك مش هيقول حلال وحرام. يعني يا رب انت ممكن تكون بتقصد ان الناس اللي هم بيتبعوك وبيتبعوا دين الرسول بيقعدوا يقولوا على حاجات حرام وحاجات حلال، وده كذب. ايوه، عشان كده ربنا قال لنا وقد فصل لكم ما حرم عليكم. ليه بقول الجملة دي؟ لاني بقابل ساعات حالات كتير بقى عندهم حالة من الخنقة والضيق، وحاسس ان كل حاجة حرام، الناس محرمين عليه كل حاجة. في ناس النهارده بتشوفني يقول لك ده حلق دقنه حرام، الله الله الله، ده ما اعرفش ايه حرام. زي واحد كان باعت لي مره يقول لي يا اخي انت ازاي مسلم يا اخي؟ قلت له استغفر الله العظيم يا رب، ليه بتقول كده؟ قال لي ده انت بتذكر الرسول ولا تصلي عليه، مش حرام عليك؟ قلت له استنى كده، انا ما كنتش اعرف هو ربنا حرم اللي يذكر الرسول ما يصليش عليه حرام، ولا اللي عايز ياخد ثواب يعملها؟ ما تفكر، هو اللي عايز ياخد ثواب هيعملها. طب اللي عمال يتكلم خلاص بقى، او عملها مره، مش كل ما يقول قال الاسم خلاص بقى، مش بغبغان يعني، دي حاجه خاصه بيا وبين ربي. يبقى حرام ان انا اذكر الرسول وما اقولش صلى الله عليه وسلم؟ طب ثانيه واحده بقى، هو اصلا انا مطالب ان انا اقول صلى الله عليه وسلم، ولا مطالب ان اصلي عليه؟ وده فعل. ما انت ماشي، نتكلم فيها بعدين، لان انا لما اقول المفروض ان انا اصلي على النبي ده فعل، مش معناها ان انا اقول صلى الله عليه وسلم، ده كلام نفتحها ان شاء الله في ملف من الملفات. فدايما خلي بالك وخلي ذهنك حاضر ووعيك حاضر، ان لا تتخذ من دون الله ارباب. ما ينفعش حاجة اسمها صيام مثلا للأنثى، ويجي حد زي ما هنتكلم، أنا قاصد لأن في حلقات هنتكلم فيها من أولها حلقات الصيام مثلا، هتلاقي في بعض الناس أقنعوا النساء إن حرام تصومي وأنت حائض. يا راجل حرام، جبتها منين دي؟ والله ما في نص من الرسول ولا من الله بيقول إنها حرام، جبتها منين دي؟ فكل اللي بيتبعهم جعلهم أرباب وهو مش واخد باله. فانتبه من اللي بيحلل ويحرم من غير ما يكون معاه نص. واعرف ان في احد الصحابة راح للرسول يسأله عن الحلال والحرام، فالرسول قال له الحلال ما أحله الله في كتابه، والحرام ما حرمه الله في كتابه، وما سكت عنه فقد عفا. انتبه واستفتي قلبك، وإن أفتاك الناس وأفتوك. النقطة اللي بعد كده التشريع وأحاديث الآحاد، ودي نقطة بقولها برضو عشان الملفات اللي هنفتحها تبقى النقطة واضحة في ذهنك ومحدش يلعب على الفكر بتاعك بيها، وبرضو تدي لك مساحة من التفكر والتدبر. تخيل نفسك رسول، والرسول معاه رسالة لازم يبلغها، والرسول الإله قال له يا أيها الرسول بلغ ما أوحي إليك من ربك، ولئن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. ينفع تروح تقول هذا الشيء لشخص يبقى اسمك بلغت؟ تكلم واحد صاحبك، ولا تبقى ماشي يحصل موقف تقوم قايل له لوحده يبقى انت كده بلغت؟ فكر. الرسول لأنه مطالب يبلغ الأمة، فالحاجات اللي ربنا قال له يبلغها اتكلم فيها قدام بشر كتير عشان يبقى بلغ، وبالتالي هتجيلك من كذا مصدر. اللي عايز يألف بقى مش هينفع يألف لكذا مصدر، فممكن يألف لواحد أو يألف لاتنين. وبالتالي العلماء زمان اللي كان عندهم وعي كانوا بيقولوا أحاديث الآحاد دي احنا هناخدها
في فضائل الأعمال، لكن ما ينفعش أخد بيها تشريع، ما ينفعش أخد بيها في حاجة أساسية، لأن احتمالية إنها غلط كبيرة، مش متأكد. وبعدين لو الرسول مبلغ كان هيبقى في كذا حد قايل الموضوع ده، تواتر، كلام كبير، كذا حد، لكن عدد قليل مشكلة. هي دي اللي لازم تكون حلقة في ودنك، انك لازم لما حد يطلع لك بحديث لازم تكون فاهم الحديث ده، اقرأ تدبر، واوعى حد يقول لك اصل انت مش من الخاصة، انت من العامة. العامة معلش انا اسف، هو الشخص الجاهل ما بيعرفش يقرأ ويكتب، ما يعرفش يستخدم الكمبيوتر ولا يفك الخط. ما تقنعنيش واحد النهاردة فاتح اليوتيوب وعرف يستخدم الويندوز ولا الايفون ولا الماك ولا اي حاجة واسمه من العامة. ما ينفعش، عيب ترضى انك تكون كده، عيب تقع في الخدعة دي. انت مطالب ان انت لما حد يقول لك حاجة تتبين. اول تبين، طب عايز اعرف كم واحد قال الجملة دي عن الرسول، عايز اعرفها، من حقي اعرفها. مش عارف تطلعها، اسأل حد متخصص في الاحاديث واقولها لك اهو. لو اقل من 3 أو 4 قايلينه، احتمالية انها متألفة عالية جدا جدا جدا، ممكن اشرحها بعدين. لو الحاجة دي بقى اللي قايلها اقل من 3 ولا 4 تصطدم بنص قرآني، يبقى احتمالية انها متألفة تتعدى 90%. تخيل بقى، تتعدى 90%. هديك مثال بسيط. بعض الناس اللي تشددوا في الدين وعملوا مشاكل وللأسف صدروا للعالم الغربي ان الاسلام بيضطهد المرأة، مسكوا في حديث احد واحد بس اللي قايله. الحديث بيقول ايه؟ ما افلح القوم ولوا امرهم امرأة. ده مش تشريع، ما طلعش الرسول وعلى المنبر وبيقول للبشر عشان يديلهم تشريع. كلمة واحد اللي قايلها، شخص واحد. في يوم من الايام انا لما اول مرة سمعت الحديث ده، ايه ده، معقولة يعني؟ هو اشمعنى الست يعني؟ ليه كده؟ مش معقولة يعني. وخصوصا ان في القرآن ربنا بيتكلم عن قصة سبأ وبيتكلم عن الملكة بتاعتهم بمدح، وقد ايه بتتشاور، وقد ايه لما الناس اللي معاها قالوا نهجم عليهم كان رأيها سديد، قالت هبعت له هدية وحال اشوف. بتفكر بسلام وبعقلية منطقية. هم عايزين يحاربوا يقلبوا الدنيا، كان ممكن يعملوا حرب بين الدولتين. كان تفكيرها سديد، تفكيرها سوي. دلوقتي الآن اتفرج على نماذج من بعض النساء اللي في قيادات، بسم الله ما شاء الله، رائعين، بيعملوا شغل كويس. ايه ده، في ايه؟ انا بتكلم عن نفسي. لما قعدت اتبين واقرا وسمعت اراء علماء كتير، كانت النتيجة ان الشخص ده لوحده. في بعض الناس وانا ما شفتش، ما ينفعش اتكلم عليه، بس انا هقول كلام اتقال، انا لا اجزم بيه. بيقولوا ان هو كان عنده، طبق عليه حد القذف لانه كان قذف حد. انا ما اعرفش برضو، لا اعرف الشخص ولا ينفع اشوفه ولا ينفع اعرف هو فعلا قذف ولا ما قذفش، بس كل ده مكتوب في الكتب. طب يا جماعة، حديث احد واحد بيقال عنه انه حد قذف، دي حاجة خاصة بيه هو، الله اعلم، لكن جايب لي كلام عن الرسول، لا انا هشك، معلش انا اسف، مش هينفع اخده، مش همسك فيه بقى. واللي عايز يخلي ست ازاي وهجمه، وحمية الجاهلية تطلع وابدأ ادخل جوايا بقى الرغبة الذكورية والكلام ده واسميها باسم الدين، لا. واحاديث كتير برضه هنتكلم فيها بعدين، عاملة حاجات تخرب المنظومة المجتمعية وتخرب التوازن في المجتمع وتخرب علاقتك بربك فعلا للأسف الشديد، وتخرب حياتك الممتعة، وهي أحاديث أحد ما أنزل الله بها من سلطان. احتمالية انها، طبعا ما حدش يقدر يجزم 100% انها غلط ولا 100% انها صح، لانها مش معروفة، فما تتحمقش عليها قوي ولا تتحمق انها غلط او تتحمق انها صح، الا لو تصطدم صدام واضح مع كلام الاله. هنا وانت حاطط رجل على رجل زي ما اتفقنا، لا تأخذ بيها حتى لو حد اتهمك انك بتخرب في السنة، سيبك منه، هو حر، هو ما فكرش. حتى لو سألته ايه السنة مش عارف يجاوبك على ايه السنة. لو سألته يقول لي ايه السنة، مش عارف يرد معايا.
وبالتالي انت مطالب تكون متأكد زي ما ربنا قال تبينوا، فتشغل عقلك وتنتبه وتستفتي قلبك، تبقى عارف ان في حاجات ممكن تدخل في احاديث احاد دخيلة كتير جدا، لازم تشغل عقلك فيها وتستفتي قلبك. وإن أفتاك الناس وأفتوك. النقطة اللي بعد كده، استمع لكل من يتم مهاجمته فكريا. أنا بعتبر دي نصيحة ذهبية لا تتخيلها. صدقني أي حد مجموعة من البشر بيهاجموه فكريا، نصيحة مني روح اسمع بيقول ايه، اسمعه بهدوء، هتطلع منه زبد وهتطلع منه حاجات تشوفها تخاريف، هتطلع الاتنين معايا. وبالتالي اللي بيحصل ايه بقى، ان معظم الناس اللي بيفكروا وبيخرجوا خارج المنظومة اللي الناس اتربوا عليها بيتهاجموا فورا. ففي الغالب هيفيدوك بحاجة، هينوروا ليك حاجة. ما بقولكش اسمع اي حد كامل، ولا انا نفسي ممكن هتلاقي عندي تخاريف وهتتصدم منها، براحتك انت حر. لان اختلاف الاراء واختلاف العقليات واختلاف مراتب الوعي بيعمل الحالة دي. يعني هديك مثال بسيط جدا. لو انت رحت النهاردة قلت لطالب في ابتدائي، في سنة اولى ابتدائي او تانية او تالتة او رابعة مثلا، قلت له ان انت ينفع تطرح 6 من 4، يعني 4 ناقص 6 ينفع، هيسميك مجنون ومش فاهم، وايه يا عم انت اتجننت، يعني انا عندي 4 تفاحات هطلع منهم 6 ازاي؟ شوفوا بيقول ايه، وهيطلع يهاجم. اوكي، ده بحسب كمية المعلومات اللي عنده الآن. لما يبدأ يدرس ويدرس حاجة بقى اسمها الماينس والبلس أو السالب والموجب، ده 4 ناقص 6 سالب 2، فالكلام هيبقى مختلف شوية، فلا يمكن يهاجم. فاللي بيهاجم بيمنع نفسه انه يتطور ويتعلم. اللي ما يهاجمش يقول بص المعلومة دي مش منطقية، سيبها، قد تكون فعلا غلط، وقد تكون في مرحلة مش مرحلتك، المهم انك ما عملتش حاجة غلط، لم تسب، حميت نفسك من الحتة دي، لم تستهزئ، لم تغتاب، لم تنم، حميت نفسك من الحاجات دي. ياما انا نفسي سمعت كلام من الناس ايه تخريف رسمي. انا اذكر قبل ما ادرس الطاقة واحد قال لي على فكرة ممكن اعمل كده، ولو عندك ألم في الجسم او مثلا عندك مشكلة بعد فترة تتشافى. ايه يا عم التخريف ده؟ انا قلت كده وقعدت اقول تخريف يجي 4 سنين تقريبا ولا 3 سنين حاجة زي كده معايا. وبعد فترة قلت طب ما اروح اشوف اسمع بيقولوا ايه. ربنا فتح لي آفاق رهيبة في موضوع الطاقة ده، وبقيت انا نفسي بعملها معايا ومع زوجتي ومع اولادي، لدرجة ان من فضل الله سبحانه وتعالى، وبقولها يمكن تبقى تديك يعني اشارة كده ان ممكن الانسان يعمل ايه في حياته من فضل الله. بقى لي فترة طويلة جدا بلا امراض، وبشكر ربنا عليها من قلبي، وبستخدم هذه الصحة فيما يفيد عشان ربنا يزودني اكتر. وحتى البرد ما عادش بيجي، ولما بيجي كده كان زمان ممكن يجي يقعد مثلا 7-8 ايام وملخبط والدنيا عندي ملخبطة. دلوقتي حتى لما يجي شوية رشح، شوية كحة خفيفة، حاجة بسيطة ويختفي. أعراض تافهة لا تعرقل أي شغل من الشغل نهائي، وعمال أطور من نفسي أكتر وأكتر لغاية ما تختفي. لأن أحد اللي كانوا بيعلموني وقف قدامنا مرة في كورس من الكورسات وقام قايل أنا بقالي 40 سنة ما جاليش برد. وكانت صدمة من صدماتي، إيه ده، هو ينفع كده أصلا؟ بعد كده عرفت إن حتى ده معناه إن عندي حاجات سلبية وعندي أخطاء. فلما تلاقي معلومة جديدة أو شخص بيتهاجم بقوة، صدقني هتلاقي عنده كلام حلو، روح اسمعه. اعمل بأمر ربك اللي قال بشر عباد الذين يستمعون القول من أي حد فيتبعون أحسنه، يعني بيشغل عقله ياخد الأحسن ويرمي الباقي. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وما تعملش زي اللي الشيطان ممشيهم، إن هو بيسمعوا القول فيمسكوا في أسوأه ويطلعوا يهاجموا. هم ماشيين عكس، عارفين كل حاجة والعكس، ماسك العكس وعامل عكس. ربنا يهديه ويريه الحق حقا ويرزقه اتباعه، ويرينا كذلك يا رب الحق حقا ويرزقنا اتباعه. آخر نقطة هختم بيها النهاردة، تعمل إيه
لما الناس تقعد تهاجم هتلاقي هجوم كتير، وناس بقى في ناس بتهاجم باحترام، في ناس بتهاجم باسلوب يعني مش عايز اقول مش محترم بس باسلوب يعني يتعدى حدود الادب، وفي ناس بقى يعني ما ينفعش يتقال عليها كلام ايجابي. حلو كده؟ تعمل ايه ساعتها؟ تهاجم انت كمان؟ تطلع تخش في الموضوع؟ لا. لو انت دارس الجزئيه اللي بيتكلم فيها وعندك وعي بيها اتناقش معاه. لو انت مش دارس، في فايل هجهزه، الفايل ده هيبقى مخصوص لو اي حد بيهاجم ابعته له، بس قول له اعمل له اعمل كوبي لللينك بتاعه وحط اللينك في الكومنت، فالناس اللي بيشوفوا الحلقات دي لما تلاقي حد بيهاجم حط له اللينك ده بس. اللينك ده انا هتكلم معاه بطريقه، لان اللي بيهاجم هو سيستم عقلي كده، كلهم ماشيين بنفس السيستم. الشيطان بيمشي اللي بيهاجم بالصوره القويه دي بطريقه معينه، ده غير اللي بيناقش. ممكن حد يكون معترض، لا ده ما اسموش مهاجم. ممكن حد يكون في فكره مش داخله دماغه، معقوله الكلام ده؟ طب ازاي؟ طب ازاي وكذا كذا كذا؟ ده ما اسموش بيهاجم. اللي بيهاجم انت مين انت يا ابني كذا انت اتجننت انت شوف انت بتاع علم نفس، ده اسمه بيهاجم. بيغتاب غيبه ونميمه بيسخر، ده اسمه بيهاجم. اللي بيناقش بيقدم معلومه علميه. اللي بيناقش بتلاقيه بيناقش في صلب الموضوع اللي بنتكلم فيه، لا يتعرض للخصوصيات. اللي بيناقش ما بيقعدش يسخر ويستهزئ وبص بيقول لك كذا وكذا وكذا ويعمل لك كذا وعامل، ده اسمه بيسخر. ساعتها اقوم اقدم له الفايل ده، لسه مش عارف هسميه ايه، بس بعد ما اخلصه كده بروقان هحط له الاسم وهشرحه ان شاء الله في الحلقه رقم 3. انتهت حلقتنا النهارده، يا رب تكون مفيده ليك. حاول تسمع الحلقتين دول بصوره متكرره كل فتره كده، عشان هذه المعلومات تكون في الوعي وحاضره دايما. والحلقه الجايه ان شاء الله الرحمن هتكون حلقه اجابه الاسئله. إجابة الأسئلة على اليوتيوب ممكن تحط تحت الأسئلة بتاعتك على الحلقة رقم 1 والحلقة رقم 2، أو على الفيسبوك تحط برضو في الكومنتات الأسئلة بتاعتك. هنتقي منها أكبر قدر من الأسئلة إن شاء الله، وهجاوب عنها في الحلقة رقم 3. والحلقة رقم 4 هتبقى بداية الملفات اللي هنفتحها، وهتكون من البداية قوي قوي قوي، وإن شاء الله الرحمن هتعمل فارق في حياتك كبير. جعل الله كل حياتك راحة ومتعة ويسر على الدوام. أحمد عمارة.